السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في درس جديد على قناة مدام لمياء. ان شاء الله غادي نخدموا اليوم هذا الرشيمه ديال هذا البابيون هادي في واحد الثوب اللي هو بلو مارين. هذا الثوب راه بلو مارين البنات ماشي كحل. على بركه الله بلا ما نبقاو نطولوا في الهضره. جاوني انتقادات انني لي فيديو ديالي شويه طوال، فكنحاول ما امكن انني نختصر. الوغ رشمت الرشمه ديالي بالبابي كربون في الثوب اللي هو بلو مارين بابي كربون بيض. وعلى بركه الله غادي نوريكم الماتيريال اللي غادي نحتاج. بالنسبه للخطوه الاولى اللي غادي نخدم، مادام الثوب عندي فونسي يعني ضروري غنحتاج ليه واحد لاكوش بيضه. بالنسبه لهاد لاكوش البيضه ما غاديش نديرها بصبغه المات، غادي نديرها بلا بات غولييف. ها هي بات غولييف هي اللي غادي ندير بها هاد لي موتيف اللي كاينين في وسط الفراشه غيكونوا ان شاء الله بالبات غولييف. والبلايص الخاويين غادي نديرهم بالافي دان كحله، صباغه افي دان، باش غادي نحصل على هاد النتيجه هادي. ها هي انا نوريها لكم. فوالا باش حصلت على هاد النتيجه هادي قلنا خدمنا بالبات غولييف هادشي اللي بيض، وبالفيدان هادشي اللي كحل. بالنسبه لهاد الثوب، هاد الثوب ديال الكريب الثقيل، فماشي غير تيشرب، راه شحفان بزاف. يعني ميم لا بات غولييف كتحطها كتهبط، ما كتبقاش كيرجع يبان لك الثوب بلو مارين بحال ما درت ليه حتى شي كوش. فحاولت انني ندير لها واحد دو كوش، واخا جاتني شي شويه القضيه صعيبه لان كتسف. المهم ملي غادي نوصل لهاد المرحله غادي نخليوها تنشف تماما، يعني تنشف كومبليتوم، باش غادي ندوزو للمرحله الثانيه وهي انني غنبدا نطبق الالوان. انا بالنسبه لهذا البابيون اختاريت انني نخدم بدي كولور اللي هما ميتاليك. من الصباغه اللي اختاريت اني نخدم بها او اللي عندي فيها لي كولور هي بخريطه. عندي غادي نخدم حتى بهذا اللون، عندي في فابريك هو الابيض. ها هو الابيض حتى هو عندي في فابريك، ولكن هادو صباغات اللي هما ميتاليك ماشي مات. الوغ باش المواد اللي محتاجينها ان شاء الله في هذا البابيون هي البات غولييف ولي فيدان في الكحل وصباغه ميتاليك. بالنسبه للالوان تختاروا الالوان اللي بغيتو نتوما، ما عنديش مشكل. غادي نحتاجوا حاجه واحده اخرى وهي لي فاشيون. لي فاشيون لي كولور اللي عندكم، او لا عندكم غير كولور واحد او لا، مهم على حسب لي كولور اللي عندكم، باش غادي نحصلوا على هذه النتيجه المواليه اللي هي هذه. انا غاديه معكم مرحله بمرحله. غادي نوصل لهذه المرحله هذه بحال اللي تتشوفوا. خدمت هنا راه عندي لي كولور ميتاليك اللي خدمتهم فوق البات غولييف قبل ما نحدد. انا مازال ما حددت حتى شي حاجه من هنا ما هي منفوخه، باقي كلشي راه بلا، يعني سوا لي فيدان سوا لا بات غولييف راه باقيين بلا ما نفختهمش. انا اختاريت انني نخدم لي كولور قبل ما ننفخ باش ما نقدرش نحدد جوج مرات، يعني نحدد وننفخ ومن بعد ملي ندير اللون نعاود نحدد باش نفيكسي. فكنفيكسي مره واحده، كتجيني هاد الطريقه اسهل. الكونتور بحال اللي شفتوه درتو بالكحل بالفاشون كحل. و هاد لي موتيف هادو على حسب لي كولور درت ليهم واحد الكونتور اللي هو بالفاشون. ها هما راه تيبانوا لكم كيلمعوا واحد شي شويه. بالنسبه حيت كاين الضو ديال النهار دابا ما غاديش يلمعوا بزاف. ان شاء الله اون فوا غادي نساليوه وغادي نفخو غادي يبان لكم الفرق. فعلى بركه الله نبداو بالمرحله الاولى وغتمشيو فيه على بركه الله. الوغ بالبانسو ديالي اختاريت انني نخدم بواحد البانسو اللي هو رقيق باش ما تخرجليش الصباغه. هانتوما انا غادي نبدا، غادي تشوفوا شحال كيشحف هذا الثوب. انا ما بغيتش ندير واحد لاكوش اللي غليظه حيت ما بغيتهاش تكون منفوخه بزاف، ولكن غنضطر انني ندير ليها دو كوش لان هاد لاكوش الاولى ما غاديش تبقى تبان. تنطبقها بحال كنطبق الصباغه العاديه، يعني بالبانسو، وكنمشيها ما بغيتهاش تكون غليظه بزاف. وغتسمحوا لي على الصداع
لان كنصور اليوم في النهار كلشي كيهضر، العمارات، الدراري الصغار كلشي في الديور، الوغ كلشي كيلعب، كلشي كيغوت. فاعتذر اعتذر اعتذر. فوالا ماشي شي حاجه اللي هي غنديرو صعيبه، فقط اننا غادي نابليكيو هاد الصباغه او هاد لاباط غولييف. في هاد لي موتيف، هاد الزواقات ديال الفراج. غادي نستمر بنفس الطريقه باش ما يجيش الفيديو طويل، يعني داكشي اللي درتو في هاد الجزء غنرجع نديرو في الجزء الثاني. هانتوما بحال اللي كتشوفوا لا كولور ديال الصباغه بدات كتهبط، بدا كيطلع ليا اللون ديال الثوب، فغادي نعاود ليها دوزيام كوش باش تبقى ليا واحد شي شويه من الفوق. هي راه ما غاديش تنفخ بزاف، وانا ما بغيتهاش تنفخ بزاف. فوالا بحال اللي كتشوفوا هنا. هانتوما شوفوا عاوتاني هنا هي شحفات مشات، شوفوا هاد البلاصه كاع ما بقاش فيها. الوغ نستمر بنفس الطريقه، غادي ندير الجهه الثانيه وغادي ندوزو باش نطبقوا لي فيدان بنفس الطريقه، غير هي غادي نطبقوها في المناطق اللي خاويين. عمل راه ساهل، غادي تطبقوه فقط بالبقايا ديال الالوان اللي عندكم، زعما الناس اللي ما عندهمش صباغه بزاف، يعني اي لون عندكم بغيتو تدخلوه في البابيون ديالكم ماشي مشكل، هي جايه ملتي كولور. بالنسبه لي فاشون غادي ديروا اي فاشون عندكم، وحتى لا ما بغيتوش ديروا كاع لي فاشون اللي هما بايطي، ممكن تخدموا غير لي فاشون مات، اولا تختاروا غير فاشون واحد وديروا به الكونتور ديالها كامل. فوالا انا نستمر بنفس الطريقه وندوزو باش نطبقوا لي فيدان. الوغ دابا من بعد ما طبقنا لي فيدان عليها كامله، غادي عفوا لاباط غوليف عليها كامله، هاد البلايص اللي خاويين غادي ندير ليهم لي فيدان. فغادي نمشي معاهم دقه دقه، لان قلنا الثوب زعما ناشف بزاف، تيشرب بزاف الصباغه، ما غاديش يكون الشكل باين بزاف اولا الحجم الكميه ديال الصباغه باينه بزاف، لان اللون الكحل قريب للبلو مارين، ولكن راه غيبان ان شاء الله ملي غنساليوها. ما عرفتش واش كتسمع الصوت ديال بنتي في البيت الاخر، هازه التليفون ديالها وكتحماق مسكينه حتى هي، قالت كتصور فيديو. زعما صراحه والله العظيم هاد اليوتيوب وهاد سميتو خرجوا على الدراري الصغار، نهار مطر وهي كتصور، المشكله ما عندهاش قناه كاع وما كترميش. الو غادي نستمر بنفس الطريقه كامله، غنعمرها كامله ونرجعوا باش نشوفوا شنو غادي نديروا بالالوان الميتاليك. الو البنات، ها هي من بعد ما انا غادي الاولى ها هي وغادي نرجع نخدم في هذه لان هذه اللي نشفات. فوالا ها هي راها ناشفه، دابا غنبدا نطبق في الالوان ان شاء الله.
غادي نخدم بهاد التوركواز مع هاد البيج، لان عندي التوركواز شويه فونسي، انا بغيتو شي شويه كلير. فوالا غادي نديرو في هاد الكبيره هادي، غنعطيها كلها بالبيج. فوالا وغادي ناخد شويه توركواز نحطو فيها. هانتوما شفتوا البنات كيفاش يزرب. نفس الشيء غادي نعاودو في لي اون فاس. دائما ملي كنخدم واحد الشكل كنخدم المقابل ديالو سور بلاص. فوالا كنهز غير شي شويه ديال التركوز باش ما يغلبنيش. فوالا غادي ناخذ البيض غادي نخلطو مع هاد البلو غوا. يعني انا لي كولور غتختاروهم نتوما كيفاش بغيتو ولا على حسب اللون ديال الثوب اللي غادي تخدموا فيه. انا هاد الالوان اللي اختاريت هما اللي غادي نعاود نخدم بهم، لان ديجا خدمت بهم الشكل الاول. دائما اللون المغلوق راه كيغلب اللون المفتوح. هادي فكندير الابيض وشويه ديال الزرق. هاد الزرق غادي نجيبو من الفوق من هنا. غادي نمسح البانسو ديالي وغادي نجرو عند الابيض. صراحه ما عرفتش التصوير واش يجي واضح ولا ما يجيش واضح. انا مولفه كنصور لكم بالليل كيكون التصوير حسن والسكات. في النهار المهم انا غير حيت كنخدم ما بغيتش نفوت الفرصه انني نتقاسم معكم هذا العمل وصافي. الوغ بنفس الطريقه غادي نستمر انني نخدم لي كولور كاملين، لي موتيف كاملين اللي عندي. غادي ندير الاحمر، لا ماشي هذا عندي مات. نشوفوا فين هو لو روج. ها هو ميتاليك مع غادي نخلطو مع الموف. فوالا غنديرو في هاد الكبيره، يعني الفوق احمر يعني الجزء الاكبر هو اللي احمر. نمسح البانسو ديالي وناخذ الموف غنديرو غير هنا لتحت وغادي نجر باش غيعطيني واحد البلاصه فيها لو ديغرادي ديال جوج ديال لي كولور، ويبقى لي الفوق احمر ويبقى لي لتحت موف. ونجرو نخطفو في وسط لو روج غيعطيني هاد التمازج. هذا زوين تيجي هاد التمازج ملي كيكونوا لي موتيف كبار. شحال ما كانوا لي موتيف كبار تيعطيكم فرصه فين كتخلطوا لي كولور. الوغ غندوزو الصفر مع الاورانج. يعني انا اختاريت الالوان اللي مبهجه، الوان اللي المهم كتفوج على الخاطر. انا تعجبوني لي كولور، انا من انصار الالوان زعما في الملابس ديالي اولا في الذوق ديالي اون جينيرال تعجبوني لي كولور فلاشي. ماشي من داك النوع اللي كيقتصر على البيض والكحل والمارون والكري. بالعكس جادور لي كولور زعما يلفو اوزي وكيجيو زوينين تيعبروا على النفسيه ديال الشخص. فوالا بنفس الطريقه غادي نستمر حتى نصايب هاد لي موتيف كاملين بالالوان اللي عندي ونرجعوا باش نديروا لي كونتور
ب لي فاشيون ان شاء الله. انا غادي نستمر ونرجع من بعد باش ما يجيناش الفيديو طويل بزاف. البنات ما كنروحوا نوصلوا عفوا لهاد المرحله، كتبقى لنا واحد المرحله الاخيره اللي هي المرحله ديال لا فينيسيون اللي غادي نديروها ان شاء الله بلي فاشيون. بالنسبه لي فاشيون انا غادي ندير كل لون تقريبا غنديه مع اللون اللي قريب ليه.
غتبقى لينا الخطوه الاخيره البنات قبل ما نوصلوا للمرحله ديال المسلوح. المهم هذا كيبقى اختياري، انا عجبني انني نطلع معاها واحد الخطوط بالفاشيون. فوالا بحال اللي كتشوفوا، يعني انا باش كنمشي مع التراساج نيشان كنحط بحال هكذا واحد الورقه اللي غادي نمشي عليها، وكنبدا ندير يعني كنخرج واحد بحال نقطه ونجرها، عاوتاني نقطه ونجرها، عاوتاني نقطه ونجرها. نتمنى يكون واضح. كتجي بحال السلسله. بهذه الطريقه، وكأن هاد السلسله هي اللي شاده ليا البابيون ديالي. فوالا هذا هو الخط، ثم غيبقى لي واحد الخط واحد اخر غادي نصايبو بوحديتي، وغيكون هذا هو الشكل ديالها. قبل ما نحددوها فندوز مباشره نحددها باش نشوفوا الشكل النهائي. المرحله هي هذه ديال الحديده، كنحددوها من اللور بحال اللي كتشوفوا كتبقى تغرق، يعني كتبوق، لان من الوجه ديالها راها كتنفخ، ومن الظهر ديالها تتولي بحال كتغرق، كتحفر، كتبان لكم بحال كتحفر. كتشوفوا الدخان تيطلع، ما حد الدخان باقي تيطلع عرفوها راه باقا ما تفيكساتش. ملي غادي تفيكسا ما غاديش يبقى يطلع الدخان، لان الماء اللي كيكون في الصباغه كله تيكون خرج. كنعرفوا ان الصباغه اباز دو، لذلك ملي كتكونوا كتحددوها كيبان لكم باللي كيطلع منها واحد الفار. هذاك الفوار هو الماء ملي هانتوما بحال اللي كتشوفوا. نتمنى انه يكون واضح. فوالا غنستمر انا بهذه الطريقه واحد 5 ديال الدقائق باش تفيكسا لي مزيان. ما غاديش نحيدها سوغ لو شون من فوق المخده، انا كنحددها فوق المخده لان الفاشيون بيان سور ملي تيسخن تي بحال كيدوب، كتحسوا به بحال كيدوب، فغادي يكون لاصق لي في المخده. الا جيت نحيدو مباشره نقلعو غادي تحيد ليا من الثوب وغيبقى لاصق في المخده. الو غنخليها حتى تبرد وغادي تحيد ليا بكل سهوله. الناس اللي اول مره غيخدموا بالفاشيون ما تزربوش على الفاشيون ملي كيكون سخون تحيدوه. فوالا فوالا ها هي. نتمنى ان تكون باينه انها كيفاش تحفرات من الظهر، يعني الوجه غيكون شويه تنفخ، فانا نخليها تبرد شي شويه لان باقا سخونه كتحرق. غنخليها حتى تبرد. ها نتوما بحال اللي كتشوفوا ها هي راها لاصقه، شتيو؟ ها نتوما ها البلاصه اللي فيها الفاشيون كتكون لاصقه. شتيو؟ غنخليها تبرد شي شويه باش ما يتحيدليش الفاشيون، وصافي اون فوا كيبرد كلشي كيلصق في بلاصتو. يلا مباشره غنشوفوا النتيجه النهائيه. ما تنساوش ديروا اللايك والكومونتير والبارطاج الفيديو الى عجبكم، وبصحتكم وراحتكم جلابه ديالكم اللي غادي تخدموها بيديكم ان شاء الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.